السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. موضوعنا اليوم عن ملعب نيلسون مانديلا. الانصار اتحاد الحراش راهم يطالبوا ب la fédération باش والاداره باش يستقبلوا المباريات في ملعب نيلسون مانديلا. حاجه الاولى، انصار اتحاد الحراش انصار قاعده جماهيريه كبيره، راهو كل عام راهو يزيد، راهي تكبر العائله اتحاد الحراش، الحمد لله يا ربي. بصح الوقت الراهن ما لازمش نستقبلوه فيه. نقول لكم علاش. ملعب اول نوفمبر تاع الحراش كان يعيطوا له بكري غوانتانامو، هكذا اللي يجي يحط 3 points تاعو ويروح. في العوام الاخرين هادو انا نشوفوا les équipes يجوا يربحونا ويجوا يتعادلوا في بلادنا ويدوا اللي نقط ويروحوا. لو كان تلعب انت ت recevoir les matchs في نيلسون مانديلا، عباك لي تلقى اريحيه les équipes الاخرين يجوا، خصوصا تلعب على الطلعه. باش تلعب على الطلعه لازم لك ستاد كيما تاع 1er novembre، لازم لك la pression باش تربح les matchs. على بالنا باللي les supporters توحشوا لك الاجواء تاع نهائي كاس جمهوريه مع JSK، stade 5 juillet كاع مكلاطي ما شاء الله. ماذا بيا jour les supporters حراش يكونوا ملعب مكتمل، لكن ماشي في وقته. نهضروا la réalité، نهضر لكم la réalité. باش تلعب على الطلعه les supporters لازم يديروا الضغط على المنافس، ما يديروش الضغط على الفريق تاعهم باش تلعب على الطلعه. والطلعه ما تلعبش غير بالانصار، الطلعه تلعب بزاف حوايج، فيها ضغوطات مع عند les arbitres، فيها ضغوطات مع عند اللاعبين. عندك ارواح وحط 3 points، تدي 3 points من la Figérie ولات سهله. انا راني نشوف فيها jour سهله تدي 3 points في la Figérie. ماشي وقتها خاوتي، والله نصيحه، والله ما طلب ما كلا طالبوا ملعب نيلسون مانديلا. نطلعوا ومن بعد ساعه كي نطلعوا première division، تماك طالبوا، تماك نخرجوا نغلقوا طريق، نديروهم كاع يتيك. هنا نطالبوا فكي نكونوا première division نطالبوا. مادام رانا نلعبوا على الصعود خلينا نلعبوا بسكات و les matchs. اللي يجي هنا في la Figérie يحط 3 points بلا مزيتو، كيما كنا بكري يجي بالضرب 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 من الاخر، ما كاش باش تطلع هكذا. انا نقول لكم نصيحه، باش تطلع première division لازم دير هكذا. عندك الضغط على اللاعبين، الضغط على اللاعبين المنافس، الضغط على الحكام، خلي 3 points وتروح. Parce que الا بدينا نبرديو les points في بلادنا مش حتطلع، ديرها bien في بالك. طلعت تلعب à l'extérieur، في بلادك لازم تضمن les points. انا مناصر اتحاد الحراش من بكري وليدها ونعرف واش كاين في البيت. الانصار يرحم باباكم ريحونا ما هاشتاج تاع نطالبوا من نيلسون مانديلا، parce que راكم تضيعوا في الوقت. دوكا لازم نوقفوا مع l'équipe تاعنا، ما نديرلهمش الضغط تاعهم. ربحنا premier match في واد سوف، حاجه مليحه. تعادلنا مع équipe مولودية القسنطينه، ماهيش équipe سهله، لعبوا كاع اللور وماهيش حاجه difficile باش équipe تلعب لك في بلادك اللور. L'essentiel ما اونكيسيناش، نوقفوا مع اللاعبين هادو. لازمنا امكانيات ثاني، امكانيات باش تلعب على الطلعه. لازم لك امكانيات، لازم لك دراهم، لازم تخلص les joueurs les primes، ما تخليهمش يستناو، تموتيفيهم، و les supporters لازم يكونوا مع les joueurs. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.